السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عصام خويلة. في هذا الفيديو سوف نتعلم عن بعض المهارات التي تساعدنا في التعامل مع برنامج الوورد. تسهل العملية التعامل مع برنامج الوورد ونكسب الوقت في تنسيق الملف. أول شيء، إذا مثلا أنا بدي أنسخ فقرات من موقع معين وأحطها على الوورد. الآن مثلا أنا بدي أنسخ الفقرة هاي وأعملها كوبي. الآن بروح على الوورد وبعمل لها إيش اللي هو اللصق. كمان برجع على اللي هو الموقع الثاني، عجبتني الفقرة هاي وارد بعمل عليها كوبي وبرد بنسخها وين؟ داخل الوورد. هاي العملية إيش؟ متعبة. الآن أنا كيف بدي أختار أول شيء النسخ أكثر من فقرة، بعدين آخر شيء أعملهم إيش اللي هو البيست. كل ما ذلك إنه أول شيء بفتح ملف الوورد، ومن خيار اللي هو الهوم في إنه هن البيست، في هون اللي هي السهم هذا فبفتحه. ماشي، لاحظ هون اللي هي عملية الكوبي، خلونا نعملها كلير. الآن بروح على النص. الآن مثلا بعمل لهذا الفقرة بعمل نسخ، برد بعمل مثلا لهذا الفقرة نسخ، عجبتني. لاحظ هون قاعد بنسخ ايش؟ انه الان صار عندي ايش؟ 2 معك لغاية 24. بنزل لتحت مثلا كمان هذا الفقرة هاي عجبتني، بعمل كوبي. برد مثلا بنزل لتحت هذه الفقرة ايش؟ عجبتني، بعمل كوبي. الان بروح على الوورد، راح نلاحظ انه جميع الاوامر الكوبي هيهم هون. الان بصير ارتب شغلي. الان مثلا بدي الفقرة هاي تكون اول وحدة، بعمل كليك عليها. بدي الفقرة الثانية هاي، نفرض بدي اعملهم نسخ كلهم، بعمل ايش؟ بيست للاول. اذا هيك انا ما بتلخبط كل مرة بنتقل من صفحة الانترنت للوورد، لا. كل ما ذلك حكينا انه بفعل اللي هي الخيارات اللصق الخاص هون، بظهر الشريط وبعمل على النسخ من ملف سواء من الانترنت من اي مكان. بصير اعمل نسخ نسخ نسخ، بظهر ايش على الشريط هذا، وبصير اختار الفقرة اللي ايش اللي بدي اعملها. هاي هي كيفية التخلص من عملية النسخ. بيست نسخ بيست، بنسخهم مرة واحدة وبلصقهم ايش مرة واحدة كاملة. الان التقنية الثالثة في التعامل مع الوورد. لنفرض انا بدي احدد اللي هي الفقرة هاي كاملة، الفقرة الاولى. فالوضع الطبيعي اني بمسك هيك وبنزل لايش؟ لاخر اشي. هاي الفقرات احيانا بلاقي مشكلة في عملية التحديد. اذا بدي احدد الفقرة الاولى، كل ما ذلك اني بكبس على كنترول بعدين كليك. بدي احدد الفقرة هاي، كنترول بعدين كليك، بتحدد الفقرة كاملة. اذا لتحديد الفقرة كاملة بكبس كنترول مع كليك. هون الفقرة هاي كنترول مع كليك لتحديد ايش؟ الفقرة. اذا لتحديد اي فقرة بدي اياها، كل ما ذلك كنترول وكليك بالماوس اللي هو الايسر. الان بعض الاختصارات. الان لو بدي اعمل فواصل بين نصوص معينة بخط معين، اذا بكبس على 3 هاشتاج وبعمل انتر راح يظهر عندي خط زي هيك. اذا بكبس 3 ناقص وبعمل انتر راح يظهر عندي خط زي هيك. اذا بكبس 3 اندرسكور وبعمل انتر راح يطلع نفس الخط لكن ايش؟ اغمق شوي. 3 ستارات وبعمل انتر راح يطلع عندي ايش؟ الخط زي ما هو قدامكم. اذا لعمل خطوط او فواصل بين الكلام، اما 3 هاشتاج، 3 ناقص، 3 اندرسكور، و3 ستار. خلونا نعمل ملف جديد لنأخذ اختصارات ثانية. الان لو بدي اعمل جدول عن طريق اللي هو خيار الزائد والتاب. هلا كلنا بنعرف انه انسير جدول من هون، لكن انا بدي اعمل الجدول عن طريق الزائد. فبروح بعمل زائد، بعمل تاب، بحدد قديش بدي يكون عرض العمود، بعمل زائد تاب، بعمل زائد تاب تاب، بعمل زائد، وبعمل بالاخير ايش؟ انتر. بصير عندي ايش اللي هو الشكل هذا. مرة ثانية انا بدي اعمل جدول، فبعمل زائد. طيب نكون نكبر الخط شوي عشان
بعمل زائد، بعدين تاب تاب تاب، زائد تاب تاب تاب، زائد، بعمل ايش؟ انتر. اذا بدي اعمل صفوف ثانية بعمل تاب، فبصير عندي ايش؟ اللي هم الصفوف. الان في الوورد ما في ترقيم تلقائي انه يرقم لك 1 2 3 4 زي مثلا بالاكسل. اذا انا حبيت ارقم تلقائي بحدد العمود الاول هذا وبعمل اللي هو انسيرت اللي هو الترقيم، فهي 1 2 3 4 5 الى اخره. الان مجرد ما احط المؤشر هون واعمل اللي هو التاب راح يصير الترقيم ايش؟ تلقائي. الان مثلا بدي احذف الصف هذا، حذف الصف اني بحدد الصف وبعمل باليمين ديليت سيل وبعمل ايش؟ انتري رو. لكن اذا حديت انا احذف الصف عن طريق اللي هو الكيبورد بحدد الصف، والان بختار باك سبيس، كبسة باك سبيس تظهر لي نفس الخيارات، فبقول له ايش؟ انتري رو نمبر. الان بنرجع على الفقرات، ولنفرض انا بدي احدد جزء من الفقرة بالوسط، يعني بدي احدد ربيع الاول من عام الفيل. الان الوضع الطبيعي بدي احدد باخبره عبد المطلب، بكبس على كنترول وبحدد الثانية، بكبس على كنترول وبحدد الثالثة، وبكبس على كنترول وبحدد ايش؟ الاخيرة. اذا هاي عملية ايش؟ متعبة اني اكبس كنترول وحدد الاولى، كنترول والثاني الى اخره. لا، كل ما ذلك اني بكبس على الت والان بحدد الجزء اللي بدي اياه. اذا لتحديد جزء من فقرة مثلا بالوسط، اليمين، شمال الى اخره، بكبس على الت وبحدد ايش؟ بسحب بالماوس. الان ممكن اعملهم لون احمر، ممكن اميزهم. اذا هي اني احدد جزء من فقرة مرة ثانية الت، وممكن مثلا اكبر الخط تاعهم. اذا هي اني احدد جزء من فقرة الت وبسحب بالماوس الى نهاية اللي بدي اعمل اللي هو الكلام. الان انا هون انا بدي اشطب كلمة بن. الان كلنا متعودين على انه اما بحددها وبكبس باك سبيس او ديليت، لكن في خيار اسرع لحذف كلمة. الباك سبيس تحذف حرف حرف، الباك سبيس تحذف حرف حرف، لكن اذا كبست كنترول مع باك سبيس بحذف كلمة كلمة، كنترول مع باك سبيس بحذف كلمة كلمة، كنترول مع باك سبيس بحذف كلمة كلمة. اذا بدي احذف الكلام اللي بعد المؤشر بكبس كنترول مع ديليت، هي حذف هاشم. بدي احذف بن، كنترول مع ديليت. عبد، كنترول مع ديليت. اذا كنترول مع ديليت بحذف الكلام اللي بعد الكلمة كاملة اللي بعد المؤشر، وكنترول مع باك سبيس بحذف الكلمة كاملة اللي بين بعد اللي قبل المؤشر. كمان انه انا بالاسهم لما انتقل بالاسهم بنتقل حرف حرف، لما انتقل بالاسهم بنتقل ايش؟ حرف حرف. لكن لو اكبس كنترول مع الاسهم بنتقل كلمة كلمة، لو اكبس كنترول مع الاسهم بنتقل كلمة كلمة. الان السهم اللي بيرجع بنتقل ايش؟ كلمة كلمة. اذا بدي انتقل بين الكلام بالوورد بكبس كنترول مع ايش؟ الاسهم. الان كمان في اللي هي عملية اللي هي المحاذاة. لو انا هون عامل محاذاة على اليمين بحددها، بكبس على محاذاة باليمين والوسط ويسار الى اخره. اذا بكبس كنترول مع حرف ال راح يجيبني محاذاة على اليسار، كنترول مع حرف الار راح يجيب محاذاة على اليمين، وكنترول مع حرف الجي راح يجيب لي اياها ايش؟ في الوسط. اذا هاي هي عملية المحاذاة في اللي هو الوورد. الان لو افتح ملف وورد جديد ناخذ بعض الاختصارات. اذا بفتح قوس وبكبس حرف السي وبسكر القوس بعمل انتر بظهر لي اللي هو السي اللي هي الكوبي رايت. لو افتح قوس واكتب تي ام واسكر القوس راح يظهر لي ايش؟ رمز التي ام. لو اعمل اللي هو الار راح يطلع لي ايش؟ اللي هو حرف الار اللي هو ريكورد. اذا هي بعض الاختصارات اني بتدخل لي الرموز عن طريق ايش؟ اللي هو الكيبورد. الان ننتقل لو كان انا عندي نص باللغة الانجليزية. الان لاحظ انه اول حرف هون هو عبارة عن سمول. الان لو بدي اقلبه على الكابيتال عن طريق الكيبورد لو اكبس شيفت مع الاف 3 راح نلاحظ انه الحرف الاول صار ايش؟ صار كابيتال.
الان لو بدك اعملهم كلهم كابيتال، شيفت مع F3 راح يقلبهم ايش؟ كابيتال. شيفت مع F3 راح يعملهم سمول. شيفت مع M3 راح يعطيك اول حرف كابيتال، واذا بكبس على شيفت مع F3 راح يسويهم كابيتال. اذا حتى احول للكابيتال بكبس شيفت مع ايش؟ مع F3. الان لو انا مثلا بدي انسخ هذا السطر واحطه في نهاية ايش؟ الكلام. الوضع الطبيعي اني احدد الفقرة هاي واعمل كوبي واحط المؤشر هون، وباليمين اختار ايش؟ بيست. لكن في اختصار بيسهل عملية النسخ واللصق، اني بحدد الكلام هذا بكبس F2. الان مجرد بحط المؤشر عند المكان اللي بدي الصق فيه بكبس انتر، بروح مباشرة بلصقه. مرة ثانية اذا بدي انسخ هذا الكلام واحطه مثلا في نهاية الفقرة بكبس F2، بحدده بكبس F2 ومباشرة بحط المؤشر ما عند ما بدي ألصقه وبكبس انتر، فبصير ايش؟ باللصق الكلام. مرة ثانية انا بدي الفقرة هاي كاملة انسخها، بعمل حددها ب F2، بحط المؤشر هون بكبس انتر، فبتصير ايش؟ الفقرة كاملة وين؟ تحت ايش؟ الكلام. طيب الان لو افتح ملف وورد جديد، نصغر الفيو. الان انا مثلا بدي اكتب في وسط الايش؟ الملف. احنا كنا متعودين نكبس انتر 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 بعدين سبيس حتى اسمح لي اني ايش؟ اني اكتب في وسط الكلام. لكن اذا انا مثلا بدي انا باي مكان اكتب، مثلا بدي اكتب بالمكان هذا الوضع الطبيعي اني لازم اكبس انتر وسبيس. لكن اذا انا حبيت اكتب في اي مكان في الوورد، كل ما ذلك اني اكبس دبل كليك. مجرد ما كبست دبل كليك هي كتبت هون، دبل كليك هون هاي ايش؟ كتبت هون. بدي اكتب هون بالوسط دبل كليك، بدي اكتب بالوسط هون دبل كليك، بدي اكتب هون بالوسط دبل كليك، بدي اكتب هون على اليمين دبل كليك. اذا حبيت اكتب في اي مكان في الوورد، كل ما ذلك اني اعمل دبل كليك على المكان اللي بدي اكتب فيه واكتب الكلام اللي هو ايش؟ المطلوب. بتمنى يكون هذا الفيديو مفيد لكم في عملية التعامل مع برنامج الوورد، وكيفية بعض الاختصارات وبعض الامور التي تساعد وتسهل عملية التعامل مع برنامج مايكروسوفت وورد. ما تنسونا من عملية السبسكرايب واللايك والشير وتفعيل خاصية الجرس من اجل مشاهدة جديد فيديوهاتنا. والله يعطيكم العافية.